Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. ما اسمك؟ Ismi Abdul Hadi. كيف حالك؟ Ana bi khair walhamdulillah. ماذا تدرس؟ Ana ahfadul Quran al-Karim. في أي مدرسة تدرس؟ Ana adrusu fi madrasati tahfidil Quran allati taqa'u fi Jalaluddin Rawalpindi. عند أي قارئ تدرس؟ Ana adrusu inda al-Qari Umar Farooq hafidhahullahu ta'ala. كيف الدراسة في هذه المدرسة؟ ممتازة جدا. كيف يتعامل المدرسون مع الطلاب في هذه المدرسة؟ تعاملهم طيب جدا. هل تسمعوني سورة الهجر؟ نعم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم إن زلزلة الساعة شيء عظيم. يوم ترونها تذهل كل مرضعة عما أرضعت وتضع كل ذات حمل حملها وترى الناس سكارى وما هم بسكارى ولكن عذاب الله شديد. ومن الناس من يجادل في الله بغير علم ويتبع كل شيطان مريد. ما هو دعاء بعد الوضوء؟ أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. ما هو دعاء لباس ثواب جديد؟ اللهم لك الحمد أنت كسوتني أسألك من خيره وخير وأعوذ بك من شره ما صنع له. ما شاء الله تبارك الله، أنت طالب مجتهد، الله يبارك فيك وعلمك وعملك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.